اهلا وسهلا اصدقائي، مرحبا بكم في هذا الفيديو. جبنا لكم بزاف ديال الهميزات. هذه واحد الهيونداي i30 كاينه في الرباط، كتباع ب 18 مليون و160 الف ريال. المهم بزاف د الهموز كاينين، غير كملوا الفيديو حتى التالي، ان شاء الله غادي تلقاو داكشي اللي كتقلبوا عليه، حيت بزاف د الهموز كاينين. سيارات في المتناول، سيارات غاليين ورخاصين au même temps. كيف ما كتشوفوا كيا، الايديس، كلشي كاين، الكونغو. المهم هاد ال i30 كاينه في الرباط، كتباع ب 18 مليون و160 الف ريال، 188 الف درهم. موديل 2018، مازوت manuel، كاينه في اكدال، première main عند مولاها. خلاص كيكون فيهم 6 ديال الخيط، الضريبة 700 درهم، جوينطات الومنيوم، la clim، caméra de recul. رقم الهاتف ديال موالين هاد ال i30 06 63 47 74 06. اما السيارة الموالية فهي من نوع بيجو 206 Plus، كاينه في كازا، كتباع ب 6 المليون ونص، مازوت manuel، موديل 2013. اللي بغاها مرة داس كسيده. رقم الهاتف ديال الموالين هاد البيجو 07 24 19 80 05. وكاين واحد البيجو صيفطها لنا مولاها، ها هي باش ما نساوهاش، كاينه في مدينة صفرو، باقي نقيه، جوينطات الومنيوم، السيارة عامره، ما كاين لا كسيده لا والو، غير اجي وركب كيقول مول السياره. اللي بغاها يتواصل مع مولاها. انتم كتشوفوا التصاور ديالها، طوموبيل نقيه. بالنسبة للسيارة خلاص راه مازوت، الموديل 2007، نقية نقية ديال بصح. طالب فيها مولاها 7 المليون ونص كيقول، ولكن راها نقيه، carte grise في السمية ديالو، ما كاينش الكسيطه. رقم الهاتف ديال مول هاد السيارة 06 65 71 72 48. اعيد الرقم 06 65 71 72 48. والثمن راه يتصاوب معكم، غير تواصلوا معاه راه يتصاوب معكم في الثمن. هذه واحد الكليو كاينه في جديده، كتباع ب 6 المليون ونص، كتباع ب 65 الف درهم، essence manuel، الموديل 2011، كاينه في الزهور. هي فيها سبعة ديال الخيل. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة هادي للاستفسار 06 71 34 22 37. هانتوما كتشوفوا السياره، الى عجباتكم تواصلوا مع مولاها. بالنسبة للهمزه المواليه، سوزوكي سيليريو كاينه في مراكش، كتباع ب 4 المليون و160 الف ريال، 48 الف درهم، essence manuel، موديل 2010، كاينه في المحاميد. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة هادي للاستفسار، هانتوما كتشوفوا، 06 43 09 06 48. سيات ايبيزا كاينه في المحمديه، كتباع ب 7 المليون و140 الف ريال، مازوت manuel، موديل 2010. رقم الهاتف ديال موالين هاد السياط هادي 07 00 76 47 56. السيارة الموالية ميغان. هاد الميغان كيقول مولاها كاينه في فيكيك، 5 ديال المليون، essence manuel، موديل 2001، سبعة الخيل فيها. رقم الهاتف ديال موالين هاد الميغان 06 19 30 69 70. وما تصيفطوا العربون حتى شي واحد، ودائما دير اللي يقلب معاك السياره. هذه واحد الرونو كونغو كتباع ب 7 ديال المليون و40 الف ريال، 72 الف درهم، مازوت manuel، موديل 2012، كاينه في عين السبع، ال kilométrage ضربه شي 190 الف. رقم الهاتف ديال موالين هاد الكونغو هادي 06 95 10 24 28. اما السيارة الموالية فهي من نوع كيا بيكانتو، كاينه في مدينة سلا، كتباع ب 6 المليون و 60 الف ريال، 63 الف درهم، essence manuel، موديل 2009. رقم الهاتف ديال مولاها 06 66 72 38 38. اما السيارة الموالية فهي من نوع شيفرولي سبارك، كاينه في كازا، كتباع ب 3 المليون و120 الف ريال، 36 الف درهم، الموديل 2008، essence manuel، كاينه في عين الشق. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة هادي 06 88 07 69 47. هادي واحد فيات دوبلو كاينه في كازا، كتباع ب 7 المليون و 60 الف ريال، 73 الف درهم، مازوت manuel، موديل 2013، كاينه في القدس. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة هادي 06 06 72 19 77. هادي واحد البيجو 206 Plus كاينه في كازا، كتباع ب 6 المليون ونص، مازوت manuel، موديل 2011، كاينه في ليساسفا. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة هادي 07 20 88 83 38. كيا بيكانتو كاينه في كازا. كتباع ب 5 المليون و20 الف ريال، 51 الف درهم، essence manuelle، موديل 2009، كاينه في عين الشق. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة هادي للاستفسار 07 77 72 94 45. نشوفوا هاد الهوندا سيفيك اللي كاينه في الرباط، كتباع ب 4 المليون و170 الف ريال، essence manuelle، موديل 97. اللي بغاها يتواصل مع مولاها. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة هادي 06 26 92 53 39. هادي واحد البيجو 205 كاينه في مكناس، كتباع ب2 ديال المليون، essence manuelle، موديل 89. اللي بغا يتواصل مع مولاها. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة هادي كيف ما كتشوفوا 06 11 68 48 98. السيارة المواليه، بيجو 207 كاينه في مارتيل، كتباع ب 7 ديال المليون و160 الف ريال، الموديل 2008، مازوت manuelle. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة هادي للاستفسار 06 70 47 84 62. كيا بيكانتو كاينه في اكادير، كتباع ب 4 المليون و160 الف ريال، 48 الف درهم، essence manuelle، موديل 2005، كاينه في حي الزيتون. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة هادي 06 60 05 97 02. هيونداي ايديس كاينه في طنجه، كتباع ب 7 المليون ونص، 75 الف درهم، essence manuelle، موديل 2017. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة هادي 06 10 30 52 10. رونو كليو، هادي رونو كليو كلاسيك كاينه في قنيطره، كتباع ب 3 المليون و180 الف ريال، 39 الف درهم، essence manuelle، الموديل 2001. رقم الهاتف ديال مولاها 07 77 34 21 31. سيتروين C4 كاينه في كازا، كتباع ب 4 المليون و180 الف ريال، 49 الف درهم، essence manuelle، موديل 2007، كاينه في الرحمه. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة 06 79 60 62 70. هادي واحد فورد فيستا Trend Plus كاينه في تيفلت، كتباع ب 8 المليون و60 الف ريال، 83 الف درهم، مازوت manuelle، موديل 2009. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة هادي اللي بغاها يتواصل مع مولاها 06 51 39 03 20. الا كتعرفوا شي حد باغي يبيع شي سيارة او شقه او محل او ارض او فيلا او فيرما او ضيعه، اي حاجة متعلقه بالعقارات او السيارات، يكفي انكم تصوروا ديك الشيء وصيفطوا لنا عبر الواتساب. رقم الواتساب ديال بدون سمسار 06 30 50 21 17. اعيد، 06 30 50 21 17 هو رقم الواتساب ديال بدون سمسار. اما السيارة الموالية فهي من نوع كيا بيكانتو كاينه في مدينة سلا، كتباع ب 49 الف درهم، 4 المليون و180 الف ريال، essence manuelle، الساد الخيل فيها. رقم الهاتف ديال مولاها للاستفسار، غادي تواصلوا مع مولاها في هذا الرقم هذا 06 78 48 52 66. فيات بونتو كاينه في مارتيل، كتباع ب 4 المليون ونص، essence manuelle، موديل 2009. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة هادي كيف ما كتشوفوا 07 08 04 93 30. اما السيارة الموالية فهي من نوع شيفرولي كروز كاينه في كازا، كتباع ب 7 المليون و60 الف ريال، 73 الف درهم، essence automatique، الموديل 2010، كاينه في فال فلوري، فيها كيكون فيهم 9 الخيل، boîte à vitesses automatique. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة هادي 06 64 16 68 69. ما تنساوش تبارطاجيو فيديو مع صحابكم، ديروا j'aime الفيديو باش نستمروا. الا كنتي ما مشتركش في القناة اشترك فيها ودعمنا بواحد ال j'aime، ما تخسر والو. هذه واحد فيات 500 كاينه في طنجه، كتباع ب 89 الف درهم، 8 المليون و180 الف ريال، مازوت manuelle، موديل 2009. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة هادي 06 61 39 84 37. هذه واحد فورد فوكيس كاينه في تماره، كتباع ب 68 الف درهم، 6 المليون و160 الف ريال، مازوت manuelle، موديل 2007، كاينه في المسيرة 2. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة هادي للاستفسار 07 08 11 50 41. بوجو 207 كاينه في فاس، كتباع ب 8 المليون و160 الف ريال، 88 الف درهم، الموديل 2011، مازوت manuelle. كاينه في عين عمير. رقم الهاتف ديال موالين هذه السيارة هذه للاستفسار 06 67 15 73 33. السيارة الموالية من نوع فيات تيبو. هاد الفيات تيبو تا هما مزيانين، فيها ال courroie، ما فيهاش ال courroie، فيها السلسلة في الموتور. كاينه في الرباط، 8 المليون و 160 الف ريال، مازوت manuel، موديل 2018، فيها 5 الخيل كيكون فيهم. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة 06 45 48 34 52. اوبل استرا كاينه في المحمدية، كتباع ب 7 المليون و 30 الف ريال، 71 الف درهم و500، مازوت manuel، موديل 2008. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة هادي 06 80 74 05 05. داسيا سانديرو كاينه في الرباط، كتباع ب 69 الف درهم، 6 المليون و 180 الف ريال، مازوت manuel، موديل 2011. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة هادي للاستفسار تواصلوا مع مولاها وزيدوا سولوه 07 01 31 05 67. السيارة الموالية من نوع بيكوب كاينه في عين شقاق، كتباع ب 8 المليون، عين شقاق جيت فاس، مازوت manuel، موديل 2008، كيكون فيهم 10 ديال الخيل، ضاربه 200 الف كيلومتر. رقم الهاتف ديال موالين هاد البيكوب كيف ما كتشوفوا 07 07 50 92 15، وعيد 07 07 50 92 15. ما تنساوش الاصدقاء تشتركوا او تشتركوا في القناة وشيروا الفيديو مع اصحابكم، يعني صيفطوا الفيديو لصحابكم باش هكا تكبر العائلة. كتعرفوا شي حد باغي يبيع شي سيارة او شقه، شي سيارة عندك محطوطة غا في الكراج، او شي سيارة ما بغاش تباع لك، صورها لنا مزيان، شي تصويرات زوينين يكونوا واضحين، وصيفطها لنا عبر الواتساب ندوزوها لك. رقم الواتساب ديال بدون سمسار هو 06 30 50 21 17. بيجو 206 كاينه في مكناس، كتباع ب 57 الف درهم، 5 المليون و 140 الف ريال، مازوت manuel، موديل 2008، كاينه في حمريه. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة هادي 06 09 43 60 88. ميغان 3 كاينه في كازا، كتباع ب 9 المليون، مازوت manuel، موديل 2011، كاينه في حي المحمدي. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة هادي 06 63 67 89 40. هادي واحد الفيات باليو كاينه في قلميم، كتباع ب 3 المليون و 70 الف ريال، كاينه في قلميم. هادي برازيليه، الموديل 2006، essence manuel، 7 ديال الخيل فيها. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة. ودائما كنقول لكم انا البرازيليه هي الطليانيه، المونتاج ديال الطاليان احسن من البرازيل. رقم الهاتف ديال موالين هاد السيارة هادي 06 84 83 79 83. اعيد الرقم 06 84 83 79 83. اما السيارة الموالية فهي من نوع فورد فوكيس، كاينه في مراكش، كتباع ب 6 المليون، مازوت manuel، موديل 2006، فيها 7 ديال الخيل. رقم الهاتف ديال موالين هاد الفورد كيف ما كتشوفوا السيارة كتبان واقفة 06 48 19 96 87. اعيد الرقم 06 48 19 96 87. اصدقائي كنشكركم على حسن المتابعة. عندكم شي سؤال، شي استفسار، حنا راه الاشارة ديالكم. رقم الواتساب ديال بدون سمسار هو 06 30 50 21 17. كنشكركم مرة اخرى على حسن المتابعة. ديروا لنا j'aime الفيديو باش نستمروا معكم ان شاء الله.